السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد مع pièce جديدة. اللي في هاد الفيديو هادي، في هاد الفيديو هذا غادي نخدمو هاد ال pièce هادي اللي هي دي كتبان لكم في هاد اليمين هذا. واول حاجة كنقول لكم هي دائما خصكم تشوفوا les vues ديالنا. اول حاجة عندنا la vue de face اللي هي هادي، ثم عندنا la vue dessus اللي هي هادي، ثم عندنا la vue gauche اللي هي هادي. اول حاجة نبداو حنا ب la vue de face. La vue de face هي هادي. اول حاجة يرشنا مزيان، يرشنا من هنا. هادي la face ديالنا، يرشنا من هنا وغادي نلقاو هاد الدائرة ما كتبانش. هاد الدائرة هادي ما كتبانش لأن غادي نجيبوها، هي هادي، وغادي نجيو من هنا. ولكن اول حاجة، لا، اول غادي يعطيو علينا، اصلا هي غادي يعطيو علينا من عندهم، ماشي انا اللي صوتها. غادي يعطيو من باش يسهلوا علينا نرسموا هاد الدائرة هادي. فهمت كيفاش؟ انا هاد الفيديو اللي عطاونا هما ما فيها والو، يعني نحلو بحال هكا. دابا غادي نمشيو la vue dessus. La vue dessus يعني إرشنا من الفوق. مثلا دابا في هاد البلاصة هادي إرشنا من الفوق، يعني شنو من هنا إرشنا، اش غادي يبان لينا؟ اول حاجة يبان لك هاد المستطيل، وغادي يبان لك هاد المستطيل، وهاد المستطيل اللي فيه دائرة من الوسط. ما بين هاد الموسط وهاد المستطيل، هاد البلاصة اللي كتسمى ال chanfrein، هي ديك اللي داير عليها، اللي دايرين على سام، كتسمى ال chanfrein. دابا كيفاش غادي نرسموا هاد ما بين هاد الموسط وهاد الموسط؟ كاين هاد الخط هذا. دابا كيفاش غادي نرسموا هاد الخط؟ وين غادي نجيبو؟ رشنا مزيان في ال pièce، راه هو هذا، هذا هو الخط اللي عندنا تمو. كيفاش غادي نرسمو؟ غادي نشد المسطره وغادي نرسم بحال هكا، هو هذا غيتصم بال contenu faux. علاش بال contenu faux؟ هادشي كيبان. فهمت كيفاش؟ هذا هو اول حاجه. ثم ثاني حاجة عندنا الخط هذا. هذا الخط منين غادي نجيبوه؟ هو هذا. كيفاش غادي نرسمو؟ غادي نرسم ب contenu faux. علاش contenu faux؟ حيت كيبان. وهذا رسم ماشي ديميتر، رسم contenu faux. ثم إرشنا مزيان في ال vue هادي، عندنا ما بين هادي، هاد المستطيل وهاد المستطيل، وهذا ما بين هاد المستطيل وهاد المستطيل كاينه دائره. هاد الدائرة هما ما عطوهاش لينا. فهمت كيفاش؟ يعني الدائرة هادي خاصنا حنا نرسمو. دابا كيفاش غادي نرسمو؟ اول حاجة إرشت مزيان في la vue de face، عطونا ال diamètre ديالو، اي ال diamètre ديالو هو هذا. يعني غادي تشد بال carré وتشد بحال هكا، تشد بال carré من هنا، غتحسبوا ال diamètre هادي، وغادي تجيو هنا باكو غترسمو واحد الدائرة بحال هكا. فهمت كيفاش؟ يعني الدائرة هادي غادي نجيو من هنا وتشدو بال carré، مثلا من هنا تشدو بال carré وتحسبوا ال diamètre هادي وتجيو هنا غترسمو. ولكن كيبقى السؤال، كيفاش من هنا غادي نجيبو حنا؟ كيف فين نرسمو حنا؟ كيفاش غادي نعرفو حنا كيفاش غنعرفو حنا كيفاش غنرسمو؟ واش عطف معنا، واش هنا الى اخره. هادي الطريقة ديالها كيفاش غترسموها. غادي تجيو نتوما من هنا، من هاد الوسط هادي، هاد حتى تحسبوا ما بين هاد الموسط هاد تقسمو على جوج، عطاكم هنا، هذا هو النص ديالو. عطاكم واحد الخط بحال هكا اللي هو هذا مثلا، عطاكم واحد الخط بحال هكا وغترسموا واحد الخط بحال هكا، والتقاطع ديالهم هو اللي هو غادي يكون هذا، ولا تطفي البركة، غتطفي البركة بحال هكا متوادي. فهمت كيفاش؟ هذيك دي الطريقة باش نرسمو الدائرة هادي. صافي، هادشي اللي كان عندنا في ال vue هادي. دابا نمشيو لل vue الاخرى اللي هي la vue gauche. La vue gauche هادي، هاد la vue gauche، يعني حنا كاين عندنا هنا في ال gauche، يعني حنا خصنا نبداو من اليمين، هو هذا هادي. دابا إلا شفنا حنا من اليمين، شنو غادي يبان لينا؟ غيبان لينا هاد المستطيل وهاد المستطيل وهاد المستطيل. ما بين هاد المستطيل وهاد المستطيل كاين هاد الخط هذا. هاد الخط من غادي يجيبو؟ إلا شفنا مزيان غادي يجيو من هنا، وهذا هو. صراحة بلي عطاو لينا لا درسمو بال contenu faux، هنا درسمو كيبان. علاش كيبان؟ حيتاش اصلا حنا رشنا في ال pièce ديالنا هنا، غادي نلقاو هاد الخط هذا كيبان. فهمت كيفاش؟ ثم غادي نمشيو للخط الثاني اللي هو هذا. ما بين هاد البياسه وهاد البياسه، هاد الجوج هادو، كاين هاد الخط هذا. هاد الخط كيبان تا هو. من غادي نجيبو؟ غنجيو من هنا، وهذا غادي نرسمو بال contenu faux، وهذا. ثم كيبقى عندنا اخر حاجه، إلا شفنا مزيان من هنا عندنا الدائره. هاد الدائرة ما كتبانش. فهمت كيفاش؟ الدائرة عندنا ما كتبانش، كاينه لداخل. من غادي نجيبو؟ غنجيو من هنا، غنشدو ديما كحطينا هنا هاد القناة، ديما كنشدو القناة بحال هكا، كتسطر بحال هكا بمسطره. غادي يجيك مثلا هنا وغادي يجيك الاخر هنا. من بعد كتطلع كيتقاطع لينا مع هاد الخط هذا. هاد النقطة ديال التقاطع ما بين جوج خطوط بحال هكا، كتطلع عاوتاني بحال هكا، كتطلع بحال هكا، ولكن بخط مقطع. علاش مقطع؟ حيت رشنا من هنا العلاقة ما كيبانش، فهمت كيفاش؟ مقطع هادشي ما كيبانش، يعني غادي يرسم خط مقطع بحال هكا، خط مقطع بحال هكا، النهاية ديالو غادي يكون حتى لهنا. علاش درنا حتى لهنا؟ حيتاش إلا شفتو في الدائرة اللي كاينة غير من هنا حتى لهنا ما كايناش الدائرة، ما غادا مثلا، فهمتي؟ علاش وقفنا حتى لهاد البلاصة هادي؟ حيتاش إلا شفتو الدائرة، إلا شفت هاد الفيال فيت فاس هادي، شو الدائرة فين كاينة؟ كاينة غير من هاد البلاصة حتى لهاد البلاصة، فهمت كيفاش؟ داك الشيء علاش وقفنا هنا. صافي بغيت نرسم واحد الخط مقطع، واحد الخط مقطع، صافي وغنكونو سالينا هاد الفيديو هادي. وهادشي اللي كاين في التمرين هذا. إلا استفدت ما تنساوش تشتركوا في القناة وتدعمونا بواحد like وواحد التعليق، وتسناو الفيديو الجاي اللي غنصح لكم تمرين جديد. والسلام عليكم.